ولا له. ليه عم بدق لي؟ السلام عليكم. لا عليكم سلام ولا عليكم رحمة الله، ليه عم بدق لي؟ أنا على البث المباشر، شلون بتكتب عني إنه أنا الفنانين باللاذقية؟ ما يصير هيك يا أستاذ. أنت نقيب الفنانين باللاذقية؟ أنا مستلم نقابة الفنانين باللاذقية، أنت تبهدلني الحزيج بالكلام، عيب ما يصير يا بني آدم، أنت قليل أدب يا بني آدم، أنت ناسب علي كلام إنه أنا مطالع إشاعة موت زهير عبد الكريم، وأنا اللي قايل إنه زهير عايش، ورجعان حاطط أنت خبر إنه أنا التقيت ميت ببيتي. أنت مين عينك نقيب باللاذقية؟ مين عينك نقيب باللاذقية؟ سؤال. بس دقيقة، دقيقة، خليك بس بتجاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ ثواني. ما يصير يا مين عينك نقيب باللاذقية؟ جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ انت عم تحكي علي. جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ قبل ما تقول لي جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ ما يصير. مين عينك نقيب؟ فهمني. مروة خليكي لابسة شوي، بس دقيقة. مروة خليكي لابسة شوي، ليش مروة شالحة جنبك؟ خدوا على الزباين. قال هو النقيب باللاذقية. قال أحلى يطلع فعلا النقيب باللاذقية، أحلى يطلع فعلا هو النقيب باللاذقية. أنت شلون بتحط أخبار، شلون بتحط أخبار مزورة؟ لو سمحت، أنا إنسان وطني، أنا إنسان فيه من الصبح، أنا إنسان لسه أنت ما بتعرفني. أنت منغولي على فكرة، أنت آخذ دواك؟ مروة. حاطط صوره مع مازن ناطور. ولا له. ليه عم بدق لي؟ السلام عليكم. لا عليكم سلام ولا عليكم رحمة الله، ليه عم بدق لي؟ أنا على البث المباشر، شلون بتكتب عني إنه أنا الفنانين باللاذقية؟ ما يصير هيك يا أستاذ. أنت نقيب الفنانين باللاذقية؟ أنا مستلم نقابة الفنانين باللاذقية، أنت تبهدلني الحزيج بالكلام، عيب ما يصير يا بني آدم، أنت قليل أدب يا بني آدم، أنت ناسب علي كلام إنه أنا مطالع إشاعة موت زهير عبد الكريم، وأنا اللي قايل إنه زهير عايش، ورجعان حاطط أنت خبر إنه أنا التقيت ميت ببيتي. أنت مين عينك نقيب باللاذقية؟ مين عينك نقيب باللاذقية؟ سؤال. بس دقيقة، دقيقة، خليك بس بتجاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ ثواني. ما يصير يا مين عينك نقيب باللاذقية؟ جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ انت عم تحكي علي. جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ قبل ما تقول لي جاوبني، مين عينك نقيب باللاذقية؟ ما يصير. مين عينك نقيب؟ فهمني. مروة خليكي لابسة شوي، بس دقيقة. مروة خليكي لابسة شوي، ليش مروة شالحة جنبك؟